سلطة الحلوم المشوية من أكتر السلطات اللي بحبها وبحب أعملها، فعشان هيك حبيت أنزل لكم إياها مرة تانية بتعديلات بسيطة بس كتير أفرقت معنا بالطعمة. فإذا جاهزين خلينا نشوف شو هي المكونات وطريقة التحضير. وهلا رح نبدأ نقطع جبنة الحلوم لشرائح أو مربعات مثل ما انتو بتفضلوا، بس بفضل إنه الخمل يكون مثل هذا الشكل. وبمقلاية وعلى حرارة عالية لمتوسطة بدنا ندهن نص ملعقة صغيرة من الزيت النباتي، وبنضيف الجبنة، وكتير مهم إنه ما نحطهم فوق بعضيهم، بدنا إياهم يكونوا مفرودين على طبقة واحدة، وبنشويها لمدة دقيقتين على كل شقة أو لغاية ما تبدأ عنا تحمر. هلأ بدنا نقلبها على الشقة الثانية وبدنا نتركها كمان لمدة دقيقتين، وهيك صارت جاهزة، فبدنا ننقلهم ونحطهم على الجنب. أما لتجهيز الدريسنج فبجار بنضيف زيت الزيتون وخل البلسمك والملح والفلفل الأسود وعصير الليمون والخردل، وبنخلطهم لغاية ما تتجانس كل المكونات مع بعضيها. وهذا هو القوام اللي بدنا إياه. هلا بدنا نتركهم على جنب وبنبدأ بتجهيز السلطة. وبصحن التقديم بنوزع الميكس جرينز والجرجير، والخيار المقطع لمكعبات متوسطة الحجم، والبندورة الكرزية إذا كانت الحبات البندورة كبيرة اقسموها من النص، وبنوزع النعناع الأخضر المفروم الناعم والزعتر الأخضر. أما لتقطيع الريحان فبدنا نحطهم فوق بعضيهم وبنبدأ نلفهم مثل هيك، وبالسكينة بنقصهم لشرائح رح يصير عنا ريبنز، رح نضيفهم على السلطة. هاي الطريقة ما رح يخلي الريحان إنه يدبل. ومنوزع الفطر المقطع لشرائح رفيعة، والأفوكادو كمان رح نقطعها لشرائح رفيعة. ودايما الفطر والأفوكادو بنضيفهم قبل التقديم مباشرة، لأنهم إذا تعرضوا للهواء لفترة طويلة رح يتغير لونهم. ومنوزع المكسرات بعد ما نقليها أو نحمصها ومنتركها لا تبرد. أنا حطيت الفستق الحلبي والجوز والصنوبر، بتقدروا تحطوا المكسرات اللي انتو بتحبوهم. وبنرجع وبنحرك الدريسنج قبل ما نضيفه على السلطة، بعدين بنوزع عليها جبنة الحلوم. وهيك سلطتنا صارت جاهزة لليوم، فمنقدمها فورا. بتلاقوا كل المكونات موجودين بالديسكريبشن تحت الفيديو، جربوها رح تحبوها، لأنه مثل ما شفتوا تحضيرها كتير سهل، ومش بس هيك بتشهي.